اذا اكلت دهون بزيد وزنك، بس في عالم تعمل keto diet وبينزل وزنه. طيب الكربوهيدرات هي اللي بتنصح. طيب في ناس نباتية ما بياكلوا غير كربوهيدرات وبينزل وزنهم. قالوا فيش غير الصيام هو اللي بنزلنا. طيب في برمضان ناس بتصوم وكتير عالم بتزيد وزنها. طب قالوا اللحوم هي اللي بتزيد وزننا. طيب في ناس كتير بتتبع نظام high protein وبينزل وزنها. ايوه كيف هاي؟ اي نظام بدنا نتبع؟ ضيعتونا. انا هشرح لك اياه. الاكل عبارة عن طاقة، calories. okay، شو ما كان النظام متبعه، اذا كنت calories surplus عم تاكل اكثر ما جسمك بيحتاج حتنصح، واذا كنت عم تاكل اقل ما جسمك بيحتاج حتضعف. هاي هي، بس بشرط تتبع النظام اللي بيكون مناسب لإلك، مناسب لصحتك، بخليك بضل فيك طاقة، فيك energy للتمرين، ويكون صحي، وتكون عم تفور كل العناصر الغذائية على جسمك. هاي هي، بس بديش تعقيد.